انت مو معقولة واقفي هون. لك وين اختفى؟ شو ما عندك لسان تقولي لها؟ ها؟ وين المعالق؟ افتحي تمك يلا. أنا ما عم صدق، لساته متذكر كل شي بخصني. جانجا، طمنيني، صرت منيحة هلأ؟ يلا لكن تعالي لتساعديني شوي. أكيد تحسنتي؟ جانجا، شو صار لك؟ جرحت حالي. ورجيني. لازم تنتبهي بنتي، ماشي؟ خالتي انتي لساتك بتخافي علي؟ في حدا بالدنيا ما بيخاف على بنته؟ لا تنسي انه انا ربيتك مع اولادي الاثنين. استني دقيقة، رح اجيب لك الدواء. هاتي ايدك. امي اعطيني مفتاح السيارة، بدي روح. شو صاير؟ ما في شي، بس جرحت حالها جرح بسيط. استني استني، لا تحطي، خليني اشوف.